السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير، اموركم هانيه؟ نتمنى تكونوا في صحة جيده. اليوم البنات جيت نتقدى زيت من المعرض، راك فايت اللي شاركت معكم، ولكن اليوم جيت عند البنات خصيصا بغيت نشارك معكم المنتوجات ديالهم. اندوزو على بركة الله. هنا البنات كما كتشوفوا عندهم الزيت البلدية طبيعية البنات وزوينه بزاف، راه دقتها معكم ديك المره. ها الشواهد ديالهم البنات. جينا نهار اللي جاو الاطفال تا هما يجيبوا يشوفوا المعرض هما والاساتذه ديالهم. دابا غندوزو للبنت تشارك معكم المنتوجات ديالهم. السلام عليكم مدام، معكم خديجة من ايت عتاب، GIE، مجموعة ذات النفع اقتصادي زيوت ايت عتاب. Tout d'abord بعدا المنتوجات ديالنا هي زيت الزيتون، زيت الزيتون البكر extra vierge، شي حاجة اللي هي نقية كما كتشوفوا، راه كاينه شهادة ديال l'ONSSA، شي حاجة sécurisée، produit alimentaire، وكاينه l'autorisation ديال sanitaire، وهي اللي خدات الميداليه الذهبية في 2014 2015، وشي حاجة راه نقيه. وكاين l'olive، الزيتون بالزعتر والازير، ما فيه لا صودا لا حتى شي حاجه، فيه الملحة والزعتر والازير، زيتون المائده. وكاين اللوز وكاين الكركاع و les produits اللي هما alimentaires و sanitaires. واش تذوقوا؟ مرحبا. كنقول هذا l'extraction. فاش كنديروا l'extraction ديال l'olive كناخذوا الزيت اللي هي معروفة الزيت، وكناخذوا هذا اللي كيبقى le reste، هو قشرة الزيتون. قشرة الزيتون كتخلط مع العظم. هذا العظم هذا اش كيصلح؟ للشوفاج. هذا الفيطور كيصلح لل chauffage، ال cheminée ولا الفران، وهذا كيشد العافية و même temps ما كيكونش الدخان بزاف. هو مع الطاقات البديله، تصنف من بين الطاقات البديله. ومرحبا بكم في عتاب وذوقوا زيت الزيتون ديال عتاب، وشكرا بزاف. عندك carte visite؟ دابا النمرة اللي بغى يتواصل معاك. مرحبا. واخا، OK، عطيهم النمرة. صافي، يلا البنات، انا صورت لكم، شاركت معكم كلشي. نتمنى الفيديو يعجبكم ونتمنى تزوروهم وتذوقوا الزيت ديالهم، الزيتون ديالهم. انا بعدا عجبني وجيت ناخذ نشارك معكم كلشي. عطينا اختي واحد لتر الله يسهل عليك. دابا هذا لتر ولا هذا شحال؟ هذا اللتر. 80 درهم، وهذا نص لتر 50 درهم. دابا هذا 50 درهم. أيه، 50. وهذا؟ هذا 80 درهم. وهذا 80 درهم. 80 درهم. غنديو وقيله ديال 80 درهم، واخا عجباتني هاد القرعة 50 درهم. مع l'emballage. جات زوينة هاد l'emballage ديالها، جا زويون. شحال الزيتون؟ على حساب l'emballage، فهمتي؟ عطينا اختي لترون على الزيت. ذوقوا الزيت سيدي، مرحبا، انتم ذوقوا ودوروا. ولا حتى الدولي.